السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية مميزة وجميلة وبسيطة وسهلة في نفس الوقت. الوحدة ممكن نستخدمها أكتر من استخدام أو استخدامات عديدة جدا. إيه ممكن نستخدم الوحدة دي فيه؟ ممكن نعمل منها بطانية بيبي، ممكن نعمل منها مفرش للسرير، مفرش للسفرة، تقدري تعملي منها كارديجان، لو ملابس نقدر نعمل منها بلوزة، نقدر نعمل منها شنطة، نقدر نعمل منها حاجات كتير جدا، شال مستطيل، كوفية، مقلمة لو هتستخدمي الخيوط والقطن وتعملي مجموعة من الأشكال السداسية بالشكل ده وتجمعيها مع بعض على شكل مقلمة، بتكون في منتهى الجمال والروعة. نقدر كمان نستخدم فيها أكبر مجموعة كبيرة موجودة عندك من بقايا الخيوط، لأن كل وحدة بتكون ألوانها مختلفة عن الوحدة التانية المقابلة ليها. يعني مش شرط ان كل الوحدات تكون لون واحد او يكون حتى السطر الاخير منها نفس اللون، لا مش شرط انك تخلي السطر الاخير واحد في كل الوحدات، لا ممكن نقدر نعمل كل وحدة بمجموعة الوان مختلفة. يعني زي ما قلت لكم بجد نقدر نستخدم كل بقايا الخيوط المتوفرة عندنا لعمل مفرش سرير، مفرش للسفرة لو هتستخدمي الخيوط طبعا الخاصة بمفارش السفرة، وممكن بطانية بيبي تقدري تعملي منها حاجات كتير جدا زي ما قلنا في البداية، شال مستطيل، كل حاجة ممكن تتخيلي انك تعمليها في الكروشيه تقدري تستخدمي وحدتنا النهاردة فيها. وكل انواع الوان الخيوط المتوفرة عندك وبأي نوع طبعا من الانواع الموجودة عندك، بس على شرط طبعا ان هي تكون في سمك واحد عشان تقدري تستخدمي ابرة واحدة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هستخدم معاكم مجموعة من الألوان، بستخدم للوحدة 4 ألوان، وزي ما قلت لكم كل وحدة بتكون ألوانها مختلفة عن الوحدة اللي بعدها. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. وإن شاء الله هنشرح كمان طريقة التشبيك، وهي طريقة تشبيكها سهلة جدا وبسيطة. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هنبتدي نكون مجموعة من السلاسل. بجيب الخيط بسيب منه مسافة وبلف الخيط حلقة على الهوا زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بدخل داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج. طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. في البداية عشان أكون مجموعة من السلاسل بيكون عندي الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4. هسيب ال3 سلاسل الأولى اللي هي طبعا الأخيرة بالنسبة لي دلوقتي، بس هي الأولى ليا دلوقتي، وأروح لأول سلسلة أدخل في الحلقة الأمامية اللي هي قريبة من وشي، اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. كده كوننا دائرة. بداخل الدائرة هنبتدي نشتغل وناخد طرف الخيط معانا ايه حوالين السلاسل، نبتدي نشتغل عليه ونخفيه معانا. في البداية عايزة اكون 12 غرزة عمود بلفة، وبعد كل غرزة عمود باخد سلسلة مسافة. طيب عشان ارتفاع الغرزة العمود بيكون 3 سلسلة، وهاخد بعده مسافة سلسلة. يعني اول حاجة هعملها في السطر ده 4 سلسلة، 1 2 3، ودول عمود، ورقم 4 هي المسافة بين العمود اللي هما ال3 سلاسل والعمود اللي هروح اشتغل فيه. طيب هدخل في الفراغ بقى اللي في المنتصف هنا اكون 11 غرزة عمود، بعد كل عمود منهم سلسلة. يا رندا انت مش قلتي هنشتغل 12 يا بنات؟ ما احنا اشتغلنا هنا اول واحد، اذا هنروح نكون تاني واحد. ازاي بشتغل غرزة العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، بقى معايا حلقتين. هدخل داخل او منتصف الدائرة، ومعايا كمان على الابرة حرف الخيط اللي احنا بنخفيه معانا. هلف الخيط واخرج من تحت تاني. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بيتبقى معايا حلقتين، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، سلسلة مسافة، وارجع اكون تالت عمود 3، سلسلة، وهكذا سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما بكون 12 غرزة عمود، وبعد كل عمود منهم باخد سلسلة. رجعت لكم تاني، وبعد ما خلصت 12 عمود نعد مع بعض. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، واخدت سلسلة. هروح بقى لثالث سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3، بدخل واقفل فيها بغرزة منزلقة بالشكل ده. طيب انا محتاجة ان انا اشتغل على السلسلة، بس قبل ما اشتغل على السلسلة هبتدي اغير اللون التاني. بجيب الخيط بسيب منه مسافة وبلف حلقة على الهوا بالشكل ده وبقفله عقدة بداية. هسحب الحلقة الجديدة من الحلقة الموجودة عندي على الابرة بالشكل ده. بجيب معايا الخيوط اللي خلاص مش هشتغل بيها، خيط البداية دوت والخيط اللي وراه اللي خلاص انا مش هشتغل بيه، في ظهر الشغل بالشكل دوت، بحيث ان انا اقدر اشتغل عليه هو كمان واخفيه معايا واحنا شغالين.
همشي بمنزلقة لغاية السلسلة لاني هبتدي اشتغل فوق السلسلة. فوق كل سلسلة بشتغل غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلفة. طيب هنشوف دلوقتي غرزة الكلاستر بنشتغلها ازاي. اولا هرتفع 1 2 3 وهدخل اشتغل 2 عمود بلفة لغاية نصهم واقفلهم بحلقة واحدة مع الحلقة اللي معايا موجودة دي على الابرة. بكده بكون كونت اول غرزة كلاستر. هلف الخيط على الابرة، هنزل في الفراغ اللي فوق السلسلة، ادخل اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بس واخلي الحلقه الاخيره بالاضافه للحلقه الاساسيه. هرجع الف الخيط على الابره وادخل تاني في نفس الفراغ، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره على الابره، وبعد كده الف الخيط واخرج من كل الحلقات الموجوده عندي على الابره. بعد ما خلصت غرزه الكلاستر هاخد سلسلتين مسافه 1 2 واروح لايه بقى، هلف الخيط على الابره، هسيب العمود واروح فوق السلسله. انا بشتغل كل شغلي فوق السلسله بس يا بنات. اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره، الحلقه الاساسيه دي دايما اساسيه معايا، واخلي الحلقه الاخيره. الف الخيط تاني مره وادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره. كده تاني عمود، الف الخيط وادخل، الف الخيط واسحب واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره. كده بقى معايا 3 حلقات بتوع 3 عمود اشتغلتهم، والحلقه الاساسيه يبقوا 4. اول فراغ كان عندي 3 حلقات بس، لان الحلقه الاساسيه هي كانت الحلقه الخاصه بالعمود الاول. خلاص يا بنات. لكن بقيه الحلقات، بقيه الغرز اللي هتقابلني بعد كده هيكون معاكي على الابره 4 حلقات، 1 2 3 4. بنلف الخيط ونخرج منه. هلف الخيط واعمل سلسلتين 1 2 والف تاني الخيط واسيب العمود واروح فوق السلسله كون غرزه كلاستر. انا معايا بصوا يا بنات بقى عشان نكرر تاني، معايا حلقه، بلف الخيط وادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه بتاعت العمود ده اللي لسه ايه هنكملها في النهايه. تاني عمود بلف الخيط ادخل، الف الخيط واسحب واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره منه. تالت عمود بلف الخيط وادخل، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره. معايا الحلقه الاساسيه وثلاث حلقات ال3 عمود اللي احنا عملناهم لغايه نصهم، بلف الخيط واخرج منهم كلهم مره واحده وباخد سلسلتين 1 2 مسافه. بكرر دوت فوق كل سلسله من السلاسل اللي هتقابلني. بنكون في النهايه 12 غرزه كلاستر. بعد كل غرزه باخد سلسلتين. هكمل الراوند وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهايه السطر بقى معايا 12 غرزه كلاستر. بعد كل غرزه معايا بعدها سلسلتين. بدخل فوق اول غرزه كلاستر اشتغلتها، بسحب الخيط واخرج من تحت الحلقه بتاعتها ومن تحت الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه. هبتدي اغير اللون للون الثالث. بعمل عقده بدايه وبسحب الحلقه الجديده من تحت الحلقه اللي عندي على الابره. كده خلاص اللون الفوشيا انا اشتغلت عليه بما فيه الكفايه بالشكل ده اهو. ممكن خلاص ان انا ابتدي اقصه، اسيب بس مسافه تسمح لي ان انا ايه انضفها بعد كده داخل الشغل كمان. فخلف بصوا تحت الغرز بسحبها بابره الكروشيه او بابره التنظيف. لو هتستخدمي ابره التنظيف بتسيبي 10 سنتي من الخيط. باخد بقى اطراف الخيوط اللي مش هنشغل بيها معايا في ظهر الشغل، بمشي لغايه السلسلتين بمنزلقه، وهبتدي اشتغل فوق كل سلسلتين 3 غرزه عمود بلفه. 1 2 3 سلسله بالشكل دوت، وهروح اشتغل غرزة عمود كمان، يبقى ده تاني عمود وكمان عمود، ده تالت عمود زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بعد ما كونت 3 عمود باخد سلسلة واحدة بس مسافة معايا اطراف الخيوط لغاية ما تختفي معايا خالص. فوق الفراغ اللي بعدها هسيب طبعا غرزة الكلاستر واروح فوق الفراغ اللي عند السلسلتين واشتغل 3 عمود كده. 1 2 3 سلسلة واحدة بس يا بنات مسافة. بسيب غرزة الكلاستر وبروح للسلسلتين واشتغل 3 عمود. 1 2 3 باخد سلسلة بتكون فوق غرزة الكلاستر، وبعد كده بلف الخيط على الابرة بروح للسلسلتين اشتغل 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. بكمل بنفس الطريقة 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة لغاية ما اوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم نعمل اخر سطر مع بعض ونشوف كمان طريقة التشبيك بتكون ازاي.
رجعت لكم تاني في نهاية السطر بعد اخر 3 عمود اخدت سلسلة. في تالت سلسلة ارتفاع بروح وبقفل بغرزة منزلقة، بمشي بمنزلقة على الغرزة اللي جاية وبمنزلقة كمان على اللي بعدها، وبعد كده بغير اللون. بمشي بمنزلقة لغاية السلسلة لاني ما بشتغلش فوق الاعمدة. خلاص يا بنات. طيب هتسألوني ليه يا رندا طيب مشيتي بمنزلقة 2 منزلقة باللون الاحمر ورجعت اشتغلتي منزلقة بس ايه باللون الاصفر؟ علشان انا لو كنت غيرت اللون في اول غرزة ومشيت بمنزلقة فوق الغرزتين اللي وراهم هيكون اللون الاصفر هو اللي واضح عندي فوق الغرزتين. علشان تكوني دقيقة في شغلك خدي بالك من حاجات بسيطة بس ممكن تعمل معاكي ايه شكل مش لطيف. على ايه احنا ممكن يعني نسهل على روحنا ونعمل زي ما احنا عملنا دلوقتي. هشتغل 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم عمود بلفة، وفي المرحلة دي هبتدي اكون حاجة فراغ هيكون فيه زاوية فيها 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود وسلسلة مسافة بعدهم، وفراغ تاني هيكون فيه 3 عمود بس فقط لا غير. ارجع سلسلة مسافة ما ننساهاش دايما هتكون ما بين كل مجموعة ومجموعة بشتغلها باخد سلسلة مسافة. الفراغ اللي بعده 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود يعني زاوية سلسلة مسافة. الفراغ اللي بعده 3 عمود سلسلة زاوية مكونة من 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة، وهكذا لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. بكون اول وحدة زي ما احنا شايفينها لغاية ما اوصل لنهاية السطر واقفل بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع. ده بالنسبة لاول وحدة. اما بقية الوحدات اللي بعدها بنشبكها في وحدات تانية فبشتغل جزء منها، وطبعا الجزء اللي ببتدي اشبك فيه هو اللي ايه بشغله بالطريقة اللي هنشوفها مع بعض ايه دلوقتي. هكمل كمان نبتديها دي زاوية الفراغ ده نخليه زاوية يعني بشتغل فيه كمان 2 عمود مع العمود ده يبقوا 3 كده، ده 2 3 و2 سلسلة 1 2 كمان في نفس الفراغ 3 عمود 1 2 3 اخد سلسلة واحدة بس مسافة ما بين كل فراغ وفراغ بروح اشتغل فيه. اما فراغ الزاوية باخد فيه سلسلتين بروح بقى للفراغ اللي بعده فراغ عادي بشتغل فيه 3 عمود بلفة بس 1 2 يعني بشتغل فيه مرة واحدة والمرة بتكون مكونة من 3 عمود 3. هنا بشتغل مرتين كل مرة فيهم 3 عمود عشان نبقى عارفين بردك بنقول ايه. سلسلة مسافة الفراغ اللي جاي هيكون زاوية يعني بشتغل فيه مرتين وكل مرة من المرتين فيها 3 عمود يعني بشتغل 6 عمود بلفة 1 2 3 وسلسلتين 1 2 وكمان 3 نكمل الستة بتوعنا 1 2 3 سلسلة واروح اشتغل 3 عمود 1 2 3. طيب سلسلة وهروح اشتغل زاوية. طب هبتدي اشبك في الوحدة اللي معاه التانية اللي قدامي يا بنات. هروح اشغل 3 عمود من الزاوية 1 2 لان الفراغ اللي احنا فيه دوت زاوية اذا بشتغل فيه 3 عمود سلسلتين 3 عمود كده 1 2 3. كنت باخد سلسلتين هاخد سلسلة واحدة بس وهجيب بقى الوحدة المقابلة اللي انا محتاجة اشبك فيها. ده وش الشغل قدامكم ووش الشغل بردك الناحية التانية. ظهر الشغل اهو قدام ظهر الشغل للوحدة اللي هشبكها هنا. انا هنا اشتغلت 3 عمود وفي الوحدة دي هنا في 3 عمود. هاجي بقى عند السلسلتين هنزل من تحت بالشكل ده اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين الف الخيط واخرج منه واخد سلسلة كمان ايه مسافة. يبقى اخدت السلسلتين وشبكت في الحلقة اللي في النص هنا يبقى كأني اخدت 3 سلاسل. بس طبعا انا مش هعتبرهم 3 سلاسل انا بشتغل سلسلتين. اشتغلت واحدة قبل ما اشبك وواحدة بعد ما شبكت. ارجع في الفراغ هو اكمل الزاوية بقى بتاعتي اللي انا بشتغلها 1 2 3. طيب كنت باخد انا هنا لسه بشبك لسه يعني ما زلت بشبك. كنت انا هنا خلصت. بصوا مكان الزاوية قصاد الزاوية على طول 3 عمود سلسلتين 3 عمود وفيهم كمان ايه مكان التشبيك اهو. هنا هيقابلني مكان السلسلة في الجهة اللي انا بشتغل فيها مش هاخد سلسلة. هنزل من تحت السلسلة بقى اللي ورايا على طول اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين هلف الخيط واخرج منه.
المكان اللي انا عملت فيه غرزة الحشو دي اللي شبكت بيها كأنه مكان السلسلة، فبالتالي انا مش هاخد سلسلة. هروح بقى اشتغل في الفراغ اللي جاي. المفروض ده فراغ عادي، انا بشتغل فيه 3 عمود بلفة بس. 1 2 3. كنت باخد سلسلة. بصوا ال3 دول هيجوا قصاد ال3 دول اللي في الوحدة ايه اللي هم وراهم. طيب كنت باخد سلسلة، لا مش هاخدها، هنزل من تحت السلسلة اللي في الخلف، الف الخيط واخرج. معايا حلقتين على الابرة، الف الخيط واخرج منهم. بكده بكون عملت غرزة حشو. طيب الفراغ اللي جاي هو عبارة عن زاوية، بشتغل اول 3 عمود منهم. 1 2 3. وليه قلت اول 3 عمود؟ وبعد كده هشتغل سلسلة من السلسلتين. هنا هاجي هلاقي نفس ال3 عمود دول هيكونوا قصاد ال3 عمود دول، وانا عند الزاوية هدخل من تحت الزاوية التانية، اعمل غرزة حشو، اسحب الخيط واخرج، والف الخيط واخرج من حلقتين، واخد السلسلة الباقيالي التانية بالاضافة طبعا لمكان التشبيك، واكمل هنا بقى ال3 عمود بلفة اللي انا بشغلهم في الزاوية دي. 1 2 3. سلسلة. انا هنا مش بشبك في حاجة، لو قصادي هنا وحدة تانية هشبك فيها. طيب يا رندا، لما بنيجي نشبك بقى هنا في المكان دوت، هنا ممكن تكون وحدة ليها جانب من الناحية دي، هشبك جانب فيها من الناحية دي، وهشبك جانب فيها من الناحية التانية. لما هاجي هنا عند الزاوية، مفروض ان انا في الزاوية اللي عندي هنا في الوحدة اللي هتكون تالتة هنا، مفروض اني بشبكها هنا في النص ما بين الزاوية دي وما بين الزاوية دي. طب فين المكان اللي هدخل فيه يا رندا؟ لان يعني هدخل في الزاوية دي اشبك فيها، ولا ادخل في الزاوية دي؟ ولا دي ولا دي. هتدخلي من تحت كده بالشكل ده، تسحبي الخيط بتاعك من المكان ده اهو. حتى لو عاوزة تدخلي من تحت الحلقات نفسها اهو، هتدخلي من هنا، او تسحبي الحلقات نفسها كلها معاكي على الابرة، تدخلي من الفراغ ده اهو، شايفاه بالشكل ده، وتسحبي الخيط بتاعك من هنا. يعني بتشغلي نص الزاوية 3 عمود، وبعد كده سلسلة، وتسحبي بقى ايه من هنا، تعملي من هنا، تدخلي تسحبي الخيط وتخرجي بغرزة حشو، وبعد كده تكملي الزاوية اللي انت بتشتغلي فيها في الوحدة اللي هي ايه هتكون من تحت، اللي هي تكون رقم 3. وهكذا بردك بالنفس بالنسبة للمكان اللي هنا ده بردك. هقل انت رحت فين؟ طيب بنكمل بقى دلوقتي. سلسلة مسافة اخدناها، هروح اشتغل فراغ عادي مكون من 3 عمود. 1 2 3. سلسلة، وبروح اشتغل زاوية، يعني بشتغل مرتين في الفراغ ده. 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة زاوية سلسلة 3 عمود سلسلة، وهرجع لكم نقفل الوحدة مع بعض واخر سطر لينا مع بعض. كده بكون وصلت لنهاية السطر. اخر فراغ اشتغلت فيه 3 عمود وبعدهم سلسلة، بروح 1 2 في سلسلة رقم 3 من الارتفاع الاول، برفع الحلقة الامامية بالشكل ده، وبعد كده انزلها تحت الابرة، وارفع الحلقتين اللي وراها على الابرة، والف الخيط واخرج منهم. من الحلقة اللي عندي على الابرة بلف الخيط واخرج من الحلقة دي، وبسحب 10 سنتي، وفي النهاية ببتدي انضف ايه الخيوط الزيادة اللي بتكون موجودة عندي. زي ما احنا شايفين بتكون دي شكل الوحدات بتاعتنا، شكل سداسي مميز جدا وجميل. وزي ما احنا شايفين احنا عملنا كل وحدة فيهم بألوان مختلفة عن التانية. ممكن يكون في لون مشترك او لونين مشتركين، بس مش شرط على فكرة. انا بس عشان تدريجات الالوان جت معايا كده، لكن انتوا ممكن تعملوا كل الوحدات بألوان مختلفة جدا عن الوحدات اللي بعدها. دي كانت فكرة الفيديو، دي طريقة التشبيك سهلة جدا وبسيطة ما فيهاش اي مشكلة. اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، وان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وين. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.